لكل زمان ومكان قصص وأساطير شعبية ومرعبة. هذا ليس بالأمر الغريب، ولكن المخيف أن يكون لهذا الرعب أساس حقيقي. قصتنا اليوم جاءت من أرض مغربنا العربي، سيدة يقال أنها آية من الجمال، وفي الوقت عينه عجوز مخيفة أهدافها غريبة. ولكن كيف؟ هنا يكون اللغز. روايات عدة تثير الدهشة. هل هي من الإنس أم جنية أم ساحرة؟ لا أحد يعلم، والأغرب لا يرهبها سوى شيء واحد فقط: النار. وعند النطق باسمها تحل اللعنة. قنديشة. عائشة قنديشة أسطورة المرأة المغربية آكلة لحوم البشر. ما هي قصتها؟ عائشة قنديشة أكثر شخصيات الجن شعبية في المغرب، كل صغير وكبير يعرفها. من أسمائها عائشة مولاة المرجة، أو سيدة المستنقعات، أو لالا عائشة، أو عائشة السودانية، أو عائشة الكناوية. ويزعم أنه حتى مجرد النطق بلقبها الغريب والمخيف قنديشة يجر اللعنة على ناطقها. لكن هل هي فعلا جنية أو امرأة حقيقية لها تاريخ حقيقي؟ هذا ما سأعرفكم عليه اليوم في هذا الفيديو. بالطبع أنت الآن تتساءل: من هي عائشة قنديشة؟ وهل هي من الجن أم من البشر؟ يدور بين الناس أنها امرأة حسناء فاتنة الجمال، تغوي الرجال بجمالها وتستدرجهم إلى وكرها، حيث تقتلهم وتتغذى على لحومهم ودمائهم، إلا أنها تخاف من شيء واحد، وهو النار أمامها كما ذكرنا سابقاً. إذن فالسبيل الوحيد للنجاة منها هو ضبط النفس ومفاجأتها بالنار، لأنها تعتبر نقطة ضعفها. ويصور التراث الشعبي المغربي عائشة قنديشة مرة على شكل ساحرة عجوز شمطاء وحاسدة، تقضي كل وقتها في حبك الألاعيب لتفريق الأزواج، ومرة أخرى بشكل يشبه بغلة الروضة، أو ما يعرف ببغلة المقبرة، فتبدو مثل امرأة فاتنة الجمال تختفي خلف ملابسها، ولها قدمين تشبهان حوافر الماعز أو الجمال أو البغال، وكل من تقوده الصدفة إلى أماكن تواجدها يتعرض لإغوائها، فيذهب وراءها من دون شعور إلى وكرها من دون أن يستطيع المقاومة، وهناك تلتهمه بلا رحمة. هناك عدة فرضيات حاولت أن تشرح هذه الشخصية. فهناك باحث فنلندي درس تاريخ هذه الشخصية العجيبة اسمه ويسترمارك، وجد بأن الأمر يتعلق بمعتقدات تعبدية قديمة. يقول أيضا مارك بأن هناك ارتباطا غريبا بين عائشة قنديشة وبين عشتار، التي هي آلهة الحب لدى شعوب البحر الأبيض المتوسط وبلاد الرافدين من القرطاجيين والفينيقيين والكنعانيين. وهذه الشعوب كانت تقيم طقوسا خاصة على شرف عشتار. وربما أيضا تكون عائشة قنديشة هي ملكة السماء عند الساميين القدامى، وقد اعتقدوا فعلا أنها تسكن العيون والأنهار والبحار والمناطق الرطبة بشكل عام. لهذا ربما من أحد أوصاف عائشة قنديشة هنا في المغرب مولاة المرجة، أي صاحبة المستنقع. هناك عدة شخصيات بنفس أوصاف عائشة قنديشة في تراث شعوب أخرى، مثلا أسطورة النداهة في مصر، وهي إحدى الأساطير المصرية المتداولة في الأرياف المصرية، والتي تحكي عن امرأة جميلة وفاتنة الجمال أيضا مثل عائشة قنديشة، تظهر في فترة الظلام الحالك من الليل في الحقول أو عند المصارف المائية والترع أيضا، ثم تقوم بالنده على أي أحد من المارة. والنده أي أنه تنادي على الشخص ثم تقوم بسحره، وفي اليوم التالي يجدونه جثة هامدة. غالبا ما تكون النتيجة النهائية لهذه الحالة هي الجنون أو الموت، حتى أنهم أطلقوا على الأشخاص الذين تنتابهم حالات الجنون بعد لقائهم مع النداهة بالمندوه. وفسرت الكثير من جرائم الغرق في الترع والمصارف على أنها من فعل النداهة التي سحرت هؤلاء الناس حتى وقعوا في الماء وأغرقتهم.
أيضاً هناك أسطورة أم الدويس في الخليج العربي. أم الدويس أو أم الدويس مشابهة لأسطورة عائشة قنديشة، فهي أيضاً امرأة فاتنة الجمال ومتعطرة بأفضل أنواع العطور التي تجذب أي إنسان. تسير في الليل وتكون بمفردها، وضحاياها هم الرجال الذين تقوم بإغوائهم لكي يلحقوا بها ثم تقوم بقتلهم. والأسطورة منتشرة بشكل كبير في منطقة الخليج العربي بشكل عام والإمارات بشكل خاص. والدويس هو تصغير لآلة قتل تشبه منجل الحصد والذي يسمى بالداس. وتقول الأسطورة أيضاً أن قدميها تشبه أقدام الحمار وعينيها عيني قط، وهذا يتشابه مع أسطورة عائشة قنديشة والتي تشبه أقدامها قدم الماعز والبقر. وفي اليابان أيضاً أسطورة مشابهة لعائشة قنديشة، المرأة ذات الفم المشقوق، وهي امرأة يابانية فمها مقطوع من الأذن إلى الأذن مما يجعل وجهها مخيفاً جداً، لهذا فهي تضع كمامة، حيث يحكى أن امرأة ذبحت بأيدي زوجها الغيور ثم عادت مجدداً للحياة على شكلها الحالي بروح شريرة، وترتكب نفس الأفعال التي تعرضت لها في حياتها من زوجها الساموراي. ولعل القاسم المشترك فيما بينها جميعاً هو عنصر الإغواء الأنثوي وعنصر الرغبة في القتل وعنصر المكان الذي يكون عادة نائياً وخالياً مثل المستنقع. وأيضاً دائماً القاسم المشترك الآخر هو أنها تظهر في الظلام. وأيضاً شيوع تلك الأساطير عند سكان القرى، وخصوصاً في الوقت الذي يكون فيه ضوء القمر ساطعاً في السماء، وهذا من قبل اختراع المصباح الكهربائي. أيضاً هناك رواية بعنوان عائشة القديسة للروائي مصطفى الغتيري، استلهمها من أسطورة الجن المغربية عائشة قنديشة، تدور حول 4 أشخاص اعتادوا اللقاء في مقهى، وهم الأستاذ والجمكري والممرض والموظف بالبلدية. هؤلاء الأشخاص كانوا يتكلمون في موضوع عائشة قنديشة في وقت ما بين صلاة المغرب والعشاء، فيأخذنا الكاتب في الظلام إلى الشاطئ الصخري حيث توجد الأرواح الشريرة وعلى رأسها عائشة قنديشة المغربية والكثير من الأحداث. وهناك فيلم تم اقتباسه من أسطورة الجن عائشة قنديشة. في عام 2007 تم عرض فيلم بعنوان بيوولف يستند إلى أسطورة شاعت عند سكان شمال أوروبا أو شعب الفايكنج، حيث أن هناك امرأة حسناء تنجح في إغواء البطل بيوولف بجمالها وتعده بأنه يتمكن من إخضاع ممالك عديدة تحت حكمه والنجاح في غزواته إن نفذ طلباتها، وهكذا نجحت في مسعاها وأنجبت منه تنيناً لا يعرف عنه شيئاً على مر السنوات، إلى أن أتى يوم وظهر فيه التنين ودمر مملكة أبيه بيوولف فأحرقها. إلى هنا انتهت قصة عائشة قنديشة. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الضغط على زر لايك والاشتراك بالقناة. انتظرونا في قصص جديدة ومشوقة.